كان سوا المقرب الطارده. يعني الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Malgré ماشي ديما كسبوان. يمك زيد. روزا حنيني بطبعتها الأمازيغية. لعبنا اليوم في افتتاح هذه الأيام المسرحية باللغة الناطقة باللغة الأمازيغية. الشيء الجميل أنه كاين جمهور متفاعل مع المسرحية، وحتى أنه كاين اللي ما يتكلمش الأمازيغية أو ما يفهمش الأمازيغية، إلا أنه جاو باش يسمعوا، باش يشوفوا، يكتشفوا المسرح الناطق بالأمازيغية. مدام اني دخلتي غير محلي ما. والهرب تحدد اشوف يو ترى قالك سقنا. وتستحي يا رمي خمدة خمدة. فرح والله العظيم. يعني يكون الدورة الثانية للمسرح الأمازيغي، هذه الدورة اللي عرضناها أن تكون دورة يعني مختلفة على الدورة السابقة من خلال البرنامج الذي قدم والذي اختير، حيث كان هناك تنوع في البرنامج ما بين الجمعيات الوطنية والتعاونيات الوطنية وكذا المسارح التابعة تحت الوصاية وزارة الثقافة والفنون. شوفي كاين عدة مسرحيات، كاين مسرحية المطافي، كاين روزا حنين تاع اليوم راح تكون في المسرح الوطني الجزائري، كاين الطيحة تاع المسرح في القالة، القالة يعني من أقصى شرق الجزائري. هنا يعني تشوف أنه يعني كاين هناك عدة فرق التي تؤدي يعني تقوم بمشاريع باللغة الأمازيغية. بالي لو كان يحطوا كما يقولوا ظرف مالي لكل المسارح الجهوية باش يديروا مسرحيات الناطقة باللغة الأمازيغية، على بالي بلي راح يكون تنافس جميل جدا. يعني كي يكون هكا في أيام ومنا، يعني حتى الجمهور يتمتع بمختلف يعني المسارح، بمختلف الإنتاجات تاع المسارح الجهوية الأخرى. المسرح الأمازيغي كان يؤدى يعني عنده سنوات وسنوات، وإن كاين هناك عدة فرق لتؤدي العروض الأمازيغية وكذا. خرجنا من نطاق الفولكلور، يعني كاين هناك عدة مسرحيات التي اقتبست، يعني مسرحيات عالمية اقتبست بالأمازيغية، مثل كاين هناك أنتيغونا، كاين هناك روميو جولييت، كاين هاملت، يعني كاين عدة أعمال مسرحية من الريpertoire العالمي اقتبست في الأمازيغية. يعني خرجنا. يعني كتجربة لي أنايا في المسرح، يعني المسرحيات الناطقة بالأمازيغية عندها رواج ولا عندها الجمهور تاعها في كل الولايات، في كل الولايات. المشكل بالك هو مشكل تاع إعلام، لازم نعلموا الناس سمعنا يعني أسبوع ولا 10 أيام قبل ما يكون العرض. اللغة الأمازيغية ولات لغة رسمية وتلعب في كل الأماكن حتى في الخارج، ونحن فخورين بلغتنا وبالأمازيغيتنا. مع يناير أول رأس السنة للأمازيغيين، je profite l'occasion de souhaiter أسقوس مكاز pour tous les Algériens. Voilà.